شاطرين. يعني انتوا بدكم تعملوا تحدي حسب ايش المكتوب في الورق معاكم. طيب وايش الجوائز اللي حتطلع لكم؟ يا عيني آلة موسيقى وجيلي ولوتس حلو. طيب يلا بدنا نبلش مع لولو ولا نبلش مع بنو؟ طبعا حتختاروا الورقة اللي حتكون في العلبة الحمراء، وتختاروا حسب ما هو مكتوب من البالون. يلا دورك يا لولو، هلقيت تختاري ورقة من هدول. لا بنو نزليها، حطيها يا ماما، بعدين انت وراها. اشوف لون اخضر. وين اللون الاخضر يا لولو؟ يا عيني يلا هاتي. يلا يلا. اوه اشوف ايش طلع لها لولو. شيبس. ممتازة لولو، شطورة. يلا نرجع تاني لمين؟ هات الورقة اللي معك يا لولو، بنو حطيها، روح حطيها. يلا يا بنو اختاري. يلا نرجع بنو تختار من تاني. يلا هاتيها لماما، يلا هاتي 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 هاتي. شطورة بنو. نشوف ايش بده يطلع لون ايش لبنو. لون ازرق. وين الازرق يا بنو؟ بنو اعمليه زي الدبوس، اعمليه زي الدبوس احسن. ساعديها يا لولو. اوه وين راحت الورقة تاعتها؟ نشوف. يلا لو بنو، شوفوا ايش طلع لبنو. فرد ماء. يعني ايش يا بنو فرد ماء؟ روحي هاتيها يلا جائزتك. يا عيني حظ بنو حلو حلو حلو، حظك يا بنو. يلا يلا حطيهم مع اغراضك، يلا حطيهم مع اغراضك بعدين تلعبي فيه بعدين. بنو حطيهم يلا، شطورة. هلا دور مين؟ العسولة لانا. يلا يا ماما اختاري وحدة. اشوف. اصفر. اصفر زي شو؟ شو انت لابسة يا لولو؟ اصفر. يا عيني. بعدين يا بنو بتلعبي في اغراضك بعدين. يلا ننتبه يا بنو. بنو شوفي لولو ايش بدها تعمل. اعملي زي الدبوس يا لولو. اوه هيها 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 هيها، هاتيها نشوف ايش طلع. حظا اوفر. معلش يا لولو معلش، لسه ضايل كم بالون عنا؟ عنا 3 بالونات، يعني بيطلع لك اشياء تانية. خلص. انت بدك تراضيها؟ لا بنفعش تراضيها، رجعيهم. يلا دور مين؟ دور بنو. يلا هات الورقة يا بنو اشوف. يلا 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 يلا. اوه لون بنفسجي. وين اللون البنفسجي؟ ساعديها يا لولو. وين اللون البنفسجي؟ يلا اختاري. يلا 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 اعمليه دبوس يا ماما، دبوس. ساعديها يا لولو ساعديها. طبعا الصالون صار كله بالونات. اوه وينها؟ هيها هي هيها طارت على الارض هنا. اشوف هاتي اعطيها ماما. لا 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 لا، ايش عملتي؟ اخترتي جائزتين؟ الك جائزة واحدة انت يا طماعة. البنو طلع لها لعبة موسيقى. يا عيني يا بنو، وين لعبة الموسيقى؟ يا عيني يلا نجربها اشوف. جربيها اشوف. اوه حظ بنو حلو. يلا روح وديها هناك. شطورة. طيب والبالون الأحمر اللي عملته بنو، خلص خلينا نختاره معلش. شوفي هاي يمكن ورقته، هاي هيها هيها بنو تاخديها. هيها هيها هادي، أيوة هاتيها. حطيهم يا لولو بعدين تختار، استني. اوه طلعت لبنو ايش كمان؟ شوفي لولو ايش طلع لبنه؟ صافرة حكم. طلع لبنه صافرة حكم، يعني طلع لك كمان جائزة يا بنه. روحي يلا، وين صافرة الحكم؟ خليها تختارها. هدول جوائزك يا بنه؟ يا عيني. طب اخترت طلعت لون برتقالي يا لولو. اوه طبعا بنه استعجلت وعملت اثنين شوكولاتة يا عيني. طبعا عشان بنه اخذت اثنين بالون ورا بعض. انت يا لولو الك ايش؟ الك الجيلي. طيب هيك خلصنا التحدي، بتكون بنه اللي فاز. اشوف بنه؟ شطورة. انت زعلانة يا لولو؟ لولو هاي اغراضك حلوين. يلا نعد الاغراض، تعالي يا بنو عدي لي اغراضك. واحد، اثنين، يا عيني، ثلاثة، أربعة. يا عيني. وانت يا لولو؟ ثلاثة. اشوف يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. يلا مبسوطة يا لولو؟ ليش؟ خلص يا ماما المرة الجاية بنعمل تحديات ولولو اللي بتفوز. طيب يا لولو bye. إذا عجبكم حطوا like واشتراك. يلا مع السلامة. مع السلامة.